غلط. بس هي مو خريط، هي جميلة جدا يعني. شكلها ايش بيه شكلها؟ شكلها مو تحسها خريط شوية؟ لا، القصيدة خريط بس هي مو خريط. okay. شكرا جزيلا. راح اكتب لك شيء جديد واجي. يلا تفضل. الموضوع اللي شاغل الناس هو موضوع داعش. احنا بالجزء الثاني من الحلقة راح نحكي عن اذا انت الجرح والمو جرح، وانت العطش والمو عطش، وانت الوطن والمو وطن. زين، انت انطيني اول شيء وانا ابو مخلد. اموت عليك، بس خليني اقولها، اموت عليك انا. okay. حضر شيء هسه ممكن تسمعني؟ اي قول عن حبك العظيم هذا، احكي لي. احبك. احبك واللي يحب ينقطع. الله، وين الله وكفشت تصير يم شعرك المخربط. الله، واظل اصرف عليك هواي واتدبق يا واهز شاي، ونلزم راتب نصرفه واحدقلك وبيع الميز والغرفة. احب اللي يقط بيه، واذا ما يعجبك البطيخ عاد نجيب رقيه. الله، يا بنت خشمي، يا وجه الشوب، اخطبك يا مال دروب. ها انت بطلت يعني هسه؟ مو بطلت، بس مو حسيت انت قلت له خريط على شكلها وهيك، وانا شخصيتي ضعيفة. زين، ففكرت قلت تعوف الموضوع. اي يعني صارحتها بالحقيقة. تفضل استاذ. انت الجرح والمو جرح. الله، ابو مخلد. انا الورق والمو ورق. انت الورق والمو ورق. انا الكوب والمو كوب. وانت الجرح والمو جرح. okay. ابو تيم حبيبي، اموت عليك. الله يخليك. تفضل يا جرح. امور السوداني حبيبي، شكرا جزيلا قلبي. قبل ما نحكي عن داعش خلينا نحكي عن.